لحد هذا اليوم انا احس مكسور الجناح. هاي ايدي سببها كل بعد. كل واحد يقول لك انا مو سبب، لا انت سبب، لان انت قويت هالعصابه علينا. هاي احنا دنعيش انت بامان بعد ما سقط صدام. لا حد لا يقول لي الزمن الجميل، ماكو زمن جميل. اعطيني ايدك وعيش الزمن الجميل، اعطيني ايدك. صير انت اللي تلفظ الزمن الجميل، اعطيني ايدك. تعرف انا اللي معاني شنو؟ يعني بعض المرات الام تبكي على ابنها، انا ابكي على ايدي. الام تون على ابنها، يعني اون على ايدي واون على اخوي واون على جاري اللي فقد ابنه. كم واحد فقد ولدهم وراحت ولده.